ما تامنوش اللي يرقوا. عيط لي واحد راقي خاوتي في تليفون صدمني. كملوا الفيديو تفهموا. لحقني message في التيك توك من واحد راقي، وكي دخلت les vidéos تاعو لقيتو يرقي. قال لي اخي بعث لي ال numéro تاعك. قلت له واش تسحق؟ قلت له انا ما نرقيش وما عنديش علم في الرقيه. قال لي لا لا نسحقك ضروري. كي عيط لي 20 دقيقة وهو حاكمني يشكر فيا و les vidéos تاعك ناجحين، وقال لي هذا الفيديو اللي درتو على هذا راقي او جاب له 4 ملايين وفي les commentaires ما يحوسوا عليه. ومن بعد انا تقلقت له، قلت له يا اخي، قلت له انت قلت لي نسحقك في امر ضروري، قلت له احكي لي واش كاين. قال لي شوف نجيك من الاخر، قال لي شفت هادو les vidéos راك دايرهم وجابوا مشاهدات بزاف على السحر، قال لي كاع نحيهم، قال لي ونعطيك les vidéos تاعي حطهم. واللي صدمتني قال لي نعطيك وحده راقي، قال لي حطو في la page تاعك وهدر عليه، قول بلي هو انسان عيان ومخادع، وختمها لي قال لي دير les vidéos عليا وهدر عليا بلي انا انسان antique ونعرف نرقي وكامل. قال لي ونخلصك، قال لي واش نجيب دراهم انا نتقاسموهم. انا هذا الفيديو ما درتوش ليا، درتو ليكم نتوما راكم مسحورين، لا كنتو تروحوا تتعالجوا ما بريتوش، تفقدوا الامل، تقولوا خلاص انا ما نبراش. هي لا لا، هي نتوما ما رحتوش عند راقي، رحتوا عند مهبول كيما هذا. نصيحة خاوتي، الراقي يدخلكم في زنقة توسواس، وقد ما توسوستوا نتوما بزاف قد ما هو يدخل دراهم بزاف. ما تنساوش باللي الرسول نهانا على الرقات، وديروا لي abonner ما تنساوش.